نحاول نخدمو الدرس ديال الحساب المثلثي، الفقرة ديال التبسيط. أحد اللحظات طلب مني نخدم ليه هاد التبسيط، قلت أنا نخدم ليه بعض التمارين وانتوما تستافدو. إذا عندنا السؤال التمرين الأول بسيط ما يلي: إكس تساوي كوس 14 زائد سينوس أس 2 28 زائد سينوس أس 2 62 ناقص سينوس 76 ناقص 2 طونجونت 35 في الطونجونت ديال 65. إذا أول حاجة خصكم تعرفو إلا بغينا نخدمو بحال هادو خصنا نجمعو زاويتين متتامتين، يعني المجموع ديالهم 90. إذا إلا خدينا مثلا هاد 28 خصنا نقلبو على العدد اللي نزيدو ل28 يعطينا 90. إذا كنلاحظو مثلا 28 إلا زدناها 62 تعطينا 90. إذا هادي مع هادي. وكاين عاوتاني بالنسبة نبداو بهادي 14 نقلبو عليها شنو هو العدد اللي نزيدوه باش تعطينا 90. 14 زائد شحال 76. إذا نقلبو على 76. كاين هادي مع هادي، واللي كاين نشوفو عاوتاني كاين هادي 35. شنو العدد اللي نزيدوه ل35 باش يعطينا 90؟ هو 55. إذا نعقلو بهذه الطريقة. إذا غنبداو نقربو. أول حاجة نقربو كل زاوية لحداها. إذا كاين كوسينيس ديال 14 ونقربو حداه هاديك اللي درنا بالأخضر ناقص سينيس ديال 76 اللي زائد سينيس أس 2 ديال 28 درجة نقربو حداها اللي زدناه لأنهم بجوجهم متتامتان. إذا زايد منغيرو والو غير كنقربوهم اللي ندوزو لهنا ناقص 2 طونجونت ديال 35 في طونجونت ديال 55 درجة. إذا حاولنا نقربوهم. إذا هنا قلنا الزاوية 14 والزاوية 76 اللي جمعناهم تعطينا 90. إذا زاويتين متتامتان. إذا الكوسينيس ديال هادي هو السينيس ديال هادي، والسينيس ديال هادي هي الكوسينيس ديال هادي، والطونجون ديال هادي هي واحد على الطونجون ديال هادي حسب الدرس. إذا كنحتفظو مثلا بهذا الكوسينيس ديال 14. إذا السينيس ديال 76 عوض نديرو السينيس غنديرو بلاصتو الكوسينيس، ولكن إلا درنا الكوسينيس خاصنا 76 نرجعوها 14 نديرو نخلو الإشارة ندوزو لهنا زايد. غنحتفظو بهادي، ديما كنحتفظو بوحدة. إذا احتفظنا بهادي إذا هنا 62 نزولوها نرجعو بلاصتها 28 درجة. ولكن إلا زودناها هاد السينيس كيرجع كوسينيس، ولا كان الكوسينيس كيرجع السينيس، ولا كان طونجونت كيولي واحد على طونجونت. إذا السينيس غيولي كوسينيس، ولكن عندنا استثناء. إذا نديرو هنا زايد ندوزو لهنايا ناقص 2. إذا نحتفظو ديما بالأولى طونجون ديال 35 درجة في طونجون ديال 55. إذا هاد 55 غنرجعوها شحال 35. ولكن إلا بغينا نرجعو الطونجون عوض 55 35 مكتبقاش طونجون، كتولي واحد على الطونجون. إذا واحد على الطونجون ديال 35 درجة. إذا نجو لهنا. إذا كوسينيس ديال 14 ناقص الكوسينيس ديال 14 هو صفر. إذا نضربو عليها بقى لينا هنا سينيس أس 2 زائد كوسينيس أس 2. باش كتذكركم إلا كانت عندنا نفس الزاوية خاص تكون عندنا نفس الزاوية. سينيس أس 2 إكس زائد كوسينيس أس 2 إكس هو واحد. إذا هادي هي واحد. إذا هادي كلها هي واحد. إذا هاني دارها بقى لينا هادي. إذا هنا كاينة ناقص 2 نكتبوها. إذا هادي درناهم زيرو صفر نرجعو نديرو لها صفر باش نكملو العملية. إذا قلنا ناقص 2 في. إذا هنا عندنا الطونجون ديال 35 وهنا الطونجون ديال 35. إذا هنا بحالا كنختازلو. إذا ناقص 2 في واحد.
إذا 0 زائد 1 هو 1 ناقص 2 في 1 هو 2. إذا 1 ناقص 2 هو ناقص 1. إذا هذه هي العملية الأولى. ندوزو العملية الثانية. بسيط ما يلي. هنا إلا بغينا نبسطو مكاينش عندنا الزوايا بحال هنا 30. إذا هنا عندنا هنا عندنا التبسيط. هنا إلا لاحظتو جذر 3 جذر 3 كوسينوس إكس كوسينوس إكس ناقص زائد. هنا باش كتذكركم بالمطابقة الهامة أ ناقص بي عامل أ زائد بي اش كتعطينا أ أس 2 ناقص بي أس 2. إذا غنشد جذر 3 أس 2 ناقص. إذا نشد هادي أس 2 ناقص هادي أس 2. ولا كاينة ناقص سينوس أس 2 إكس هادي بوحدها. إذا هادي أول حاجة تفكر في المطابقة الثالثة. إذا جذر 3 أس 2 الأس يمشي مع جذر تبقى 3 ناقص كوس إكس أس 2 ناقص سينوس أس 2. هنا 3. هنا غنعمو بالناقص. إذا غنديرو الناقص ونحلو القوس. إذا ناقص. إذا هنا غيبقى كوس أس 2 إكس والناقص ها هو حيدنا ها ولي زايد سينوس أس 2 إكس. وهنا 3 ناقص وهذه باش كتذكركم هي 1. إذا 3 ناقص 1 هي 2. إذا هادو هما العمليات الأولى والثانية. ندوزو العملية أو التمرين الثالث. بسيط ما يلي. عطونا هادي أ كتساوي سينوس أس 2 ديال 90 ناقص بيتا زائد كوس بيتا في كوس 90 ناقص بيتا في طونجونت بيتا زائد 1. إذا هنا بعد كتشوف هنا غنخلو السينوس ياك ما نهضروش عليه. إذا بعد كتشوف 90 ناقص بيتا عرف أننا نقدرو نحيدو هاد 90 ناقص بيتا نرجعوها غير بيتا، ولكن هاد السينوس رجع كوسينوس. إذا هنا أس 2 ندير أس 2. إذا إلا كان هنا 90 ناقص إكس مثلا شي زاوية 90 ناقص إكس كنرجعوها غير إكس، ولكن السينوس رجع كوسينوس والكوسينوس رجع سينوس والطونجونت يرجع واحد على طونجونت. إذا هادي حيدناها زائد كوس بيتا في قلنا هاد 90 ناقص بيتا نرجعوها بيتا، ولكن الكوسينوس قلنا نرجعوه للسينوس في طونجونت ديال بيتا، والطونجونت ديال بيتا هي السينوس بيتا على كوس بيتا. كتعرفو هادي اللي زايد 1. إذا هادي غتبقى كوس أس 2 بيتا زايد. هنا لاحظتو هاد الكوس حيت عندنا الضرب هاد الكوس غيمشي مع الكوس غتبقى السينوس في السينوس هي سينوس أس 2 بيتا زايد 1. إذا كوس أس 2 زايد سينوس أس 2 ديال نفس الزاوية خاص تكون نفس الزاوية. إذا هادي هي 1 هادشي كامل زايد اش 1. إذا هادشي كامل كيعطينا 2. إذا هادي العملية الثالثة. ندوزو للتمرين الرابع. بسيط العبارة بي. عطاونا هادي. إذا هنا أول حاجة كنعرفو أن الطونجونت شنا هي السينوس على الكوسينوس، ولكن هنا عندنا الطونجونت أس 2. إذا هنا أس 2 وهنا أس 2 هنا في. إذا هذا كوسينوس أس 2 نخلوه ناقص 2 زائد كوسينوس هادي ما غيرنا والو. إذا هنا عندنا كوس أس 2 ولتحت كوس 2 هذا البسط وهذا المقام. إذا هذا غيمشي مع هذا. إذا اش غتبقى لينا؟ غتبقى لينا غير سينوس أس 2 إكس ناقص 2 زائد كوس أس 2 إكس. غنقربو هادي حدا هادي. إذا هادي هي القاعدة كتساوي لينا 1 ناقص 2 هي 1 ناقص 2 هي ناقص 1. إذا هادو هما تمارين ديال التبسيط. إلا كان شي تمرين جاكم صعيب راكم تلوحوا ليا في القناة ونقدر نحاول نلوحو لكم التصحيح ديالو. إذا هذا هو التمرين الأول والثاني وهذا الثالث والرابع.